ده رد لي كل زول قاعد ينتقد دار مساليت ويقول لي انت انسانه كده ولا كده. فحابة ارد لكم كل مرة لحد ما تفهموا انه دار مساليت ده بالنسبة لي انا شنو. سقط طير قالوا دار مساليت، خرق سفينة قالوا دار مصالت، طلق فلانة قالوا دار مصالت، ضربهم زلزال قالوا دار مسالت، بهم مرض قالوا دار مسالت، لنعترضوا ساهوا دار مسالت، ما خطبك يا جار أولا تكفيك فيما لا يعنيك الحشار، اهتم بنفسك فلك أحل ودار، قال دار مسالت ومن بعدها دار دوكا. اللهم احفظ دار مسالت سلطانا وشعبا وكلهم هما في كل آن، اللهم هون عليهم كربهم ورد بهم فأنت المستعان، اللهم لا نرضى عليهم ذل ولا هوان، وتبقى دار مسالت قصة لكل البلدان. ده كلامي لأي زول دار يفهم إنه دار مسالت ده شنو، وأنا حوصل لك إنه دار مسالت دي شنو بالنسبة لي أنا شنو، ولقدام أنا دي موجودة بتلقاني دايما. فاعترض، أنا ما بحمني أنت بتقول في شنو، أنا ما قلت لك تابعني ولا قلت لك شوف أنا قاعد أقول في شنو. عجبك اسمها محتوياتي، ما عجبك بس خليه، ما مجبور. انت في الف غيرك بيسمعوا لي، وفي الف غيرك متقبليني. انت ما دام ما متقبلني شوف الحاجه اللي بيعنيك وشوف الحاجه اللي بقصك. انت ما تتحشر في حاجه ما بيعنيك وفي حاجه ما بقصك. بس ليه دايما دار مسالت دار مسالت؟ اي بقول دار مسالت، ليه ما قالوا دار ارب؟ انت برضو لو عندك دار امشي لدارك، امشي لعرضك، امشي لحاجه بتعنيك انت وبتخصك انت. لكن انا دي حاجه بتعنيني انا وبتخصني انا، حاجه ما بتخصك انت. اي زول بطريقته الخاصه بيعيش حياته بطريقته الخاصه بالاسلوب اللي هو عايزه. انا ما مجبور امشي لحاجه ما بيعنيني. دار مساليت دي حقي انا اخلي حقي امشي حق زول؟ ما ممكن. فانا اكرر لك الكلام واقول دار مساليت واقول دار مساليت لاي زول ما فاهم انه دار مساليت ده شنو لحد ما تفهم. ولو ما عايز تفهم دي مشكلتك، لكن ما تتدخل في المحتويات حقتي. اقول دار مساليت دار اندوكا ما عندك شغله، ده داري انا، دي حاجه بتخصني انا شخصيا. دي بلدي، ديل ناسي، الناس الشينين الكعابين اللي بتشوفهم انت ديل ناسي انا. دارندوكا دي عرض شفتها خليته تقول لي دارندوكا، وحتى شفت لبستي لابسه انا دي، الطرحه اللي لابسها انا دي بتتشم لي دارندوكا دارندوكا. رايك شنو؟ بتتشم دار مسالة، حتى التراب اللي انا بيمشي بتشم لي دار مسالة دار مسالة. ايش رايك يعني؟ ده معترض دي حاجه تانية ما بتخصك انت. انا بقول في شنو، دي محتواي انا.